فضلا وليس أمرا أن تشترك معنا في القناة وتفعيل زر الجرس، ولا تنسوا الوضع على لايك أسفل الفيديو. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أهلا وسهلا بكم إخوتي جميعا. نرحب بكم، معكم الحكيم عمر. اليوم بدنا نتكلم إن شاء الله على موضوع مهم جدا للأخوات، خصوصا للأطفال، لأنه يعني الكثير من الناس يعاني من الكحة واضطرابات في الجهاز التنفسي خصوصا للأطفال. وللأسف في كثير من الوصفات اللي مش صحيحة ومش طبية، الناس يعني بتقوم باستعمالها وما بتأثر على الأطفال إلا سلبا. فاليوم أنا جايب لكم طريقة بسيطة وسهلة جدا للأخوات، حنستعمل فيها فقط زيت السمسم، عفوا زيت السمسم زي ما انتم شايفين. هذا يا جماعة زيت السمسم ممتاز جدا للأطفال وللكبار وللصغار، ما له آثار جانبية نهائيا. يعني الأخت الكريمة، احنا في فصل الشتاء، اللي عندها طفل أو طفلة عندها اضطرابات في الجهاز التنفسي، عندها كحة شديدة، فبدأت تعالج هذه المشكلة، بإمكانها تعالجه بزيت السمسم بدون أي مضادات أدوية، بدون أي حبوب أو شغلات يعني تأثر على الطفل، لأنه صغير يعني بيبي لسه، أو ممكن يكون عمره سنة أو سنتين، ما بدنا نعرضه إحنا للأدوية، بس حنستعمل زيت السمسم. هلقيتها إذا كان الطفل بيشرب يعني بيشرب أو بياكل، فينا إحنا نستعمل طبعا معلقة صباحا أو معلقة مساء من هذا الزيت زي ما انتم شايفين. راح أوضع معلقة، بدنا نشرب طبعا الطفل يشرب معلقة صباحا ومعلقة مساء. هذا إذا كان في حال إنه الطفل بيشرب. طيب إذا ما بيشرب وكان صغير كتير، فإحنا راح نستعمل في زيت السمسم، راح نقوم بتدليك المنطقة الصدر من هنا، وراح كمان نقلبه على ظهره وندهن له المنطقة بزيت الزيتون أو ممكن بزيت السمسم. اثنين هذولا ممتازات جدا. احنا معانا الآن وصفة زيت السمسم، راح ندهنه هذا طبعا هذه المنطقة مرة صباحا ومرة مساء، مع تدفئة الطفل أو المريض، أو يعني إذا كان كبير مريض، أو إذا كان يعني طفل لازم يكون في تدفئة، ما يتعرض للهواء الساقع وما يتعرض للجو البارد عشان ما يأثر عليه. راح نفرجيكم الطريقة البسيطة في هذا الموضوع، يعني حاجة مبسطة. بعدها بيقوم طبعا بتدفئته، أهم إشي يكون متدفي عشان ما يصير في أي مشاكل. الآن زي ما انتم شايفين اخوتي الاكارم، هذه هي الطريقة البسيطة، كمان بتنفع للكبار في انه يتناولوا السمسم او زيت السمسم. ياخذوا معلقتين، ملعقة صباحا وملعقة مساء. راح ان شاء الله في وقت قصير جدا، يعني خلال 3-4 ايام بالكثير، تكون راحت الكحة من طبعا المريض او الطفل. اتمنى تكون نالت اعجابكم هذا الموضوع وهذه الوصفة، وما تنسوا تشاركونا عبر القناة ودعمنا في القناة بوضع لايك أسفل الفيديو وشير لجميع الأصدقاء، ولا تنسوا الاشتراك في القناة أيضا. والسلام عليكم ورحمة الله.